الخوت، السلام عليكم. الانسان هو اللي حيد شوية ديال العكز ويتحرك شوية غير مرة في السيمانه، لان امراض العصر دابا شنو هما؟ اغلبية الناس دابا كيفوت 40 سنة كتظهر الاعراض ديال السمنه، السكري، لا. امراض القلب، امراض الشرايين، الضغط. ظهري يضرو. السبب الماكلة والنعاس. الانسان ما كيكونش واحد نظام غذائي متوازن. الانسان كياكل ماكله، وجبات خفيفه، ماكله الزنقه، فيها دهنيات كثيره، فيها سكريات. اذا نحاول ما امكن الانسان يعتمد على واحد النظام غذائي اللي يكون صحي، ووقايه خير من العلاج. جوج حوايج مهمين في الصحه البدنيه: الرياضة والاكل الصحي والراحة النفسية والروحيه. الانسان يحافظ على الصلوات ديالو في المسجد جماعة، قرآن، تلاوة واحد الورد يومي، والاذكار ديال.